الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم
صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اوصل ثواب هذه الكلمات الطيبات الزاكيات وجميع هذه الاشياء الى ارواح جميع الانبياء خصوصا الى روح حضرت احمد مجتبى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى أزواج الطاهرات وبنات المكرمات وإلى أرواح الخلفاء الأربعة وسائر الصحابة من المهاجرين والأنصار وإلى أرواح شهداء بدر وشهداء أحد وشهداء كربلاء وإلى أرواح التابعين وتبع التابعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا ومشايخنا وأساتذتنا وجميع متعلقاتنا وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح هذه المرحومة. یا اللہ مرحومہ کو جنت الفردوس نصیب فرما، جنت العدن نصیب فرما، شرابا طہورا نصیب فرما، چشمہ تسنیم نصیب فرما، حوض کوثر نصیب فرما. یا اللہ مرحومہ دی قبر کو سرسبز شاداب فرما. یا اللہ مرحومہ دی قبر کو باغ و بہار فرما. یا اللہ مرحومہ دی قبر کو گل و گلزار بنا. یا اللہ مرحومہ دی قبر کو راضم میں ریاض الجنہ بنا. یا اللہ مرحومہ دی صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. یا اللہ مرحومہ کو عذاب قبر تو مامون و محفوظ فرما. یا اللہ مرحومہ دی مغفرت و بخشش فرما. یا اللہ مرحومہ کو جنت جالا علیین جگہ کا فرما. یا اللہ مرحومہ کو اپنے جوار رحمت جگہ کا فرما. یا اللہ مرحومہ دی نقشہ کو معاف فرما. یا اللہ مرحومہ دی خطاواں کو درگزر فرما. یا اللہ مرحومہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی شفاعت کبریٰ نصیب فرما. یا اللہ مرحومہ کو خاتون جنت رفاقت معیت نصیب فرما. یا اللہ مرحومہ دی قبر کو منور فرما. یا اللہ مرحومہ دی قبر کو معطر فرما. یا اللہ مرحومہ دی قبر تے کروڑا رحمتہ نازل فرما. یا اللہ مرحومہ دی قبر کو فراق تے کشادہ فرما. یا اللہ مرحومہ کو غریق رحمت فرما. یا اللہ مرحومہ دی منزلہ کو آسان فرما. یا اللہ مرحومہ دی قبر کو اپنی رحمتہ دا گہوارہ بنا. یا اللہ مرحومہ دی قبر کو بقائے نور بنا. یا اللہ مرحومہ
مرحومہ کو اپنے خصوصی قربت سرفراز فرما. یا اللہ مرحومہ کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما. یا اللہ مرحومہ کو جنت الفردوس اعلی مقام عطا فرما. یا اللہ مرحومہ کے درجات بلند فرما. یا اللہ مرحومہ کو قبر راحت و سکون عطا فرما. یا اللہ مرحومہ کی قبر کو تا حد نگاہ وسیع و عریض فرما. یا اللہ مرحومہ کو قبر دی دہشت وحشت گھبراہٹ بے چینی تو محفوظ فرما. یا اللہ پسماندگان کو صبر جمیل اجر جزیل عطا فرما. یا اللہ جمیع مومنین جمیع مومنات جمیع مسلمین جمیع مسلمات مغفرت و بخشش فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.